حاجة بركة تنجم تخليني سامحها. كان تقولي شبيك، راهو ال coach نتاعي هذاك، وخاطر البنات عندهم فازه. مثلاً. خاطر البنات عندهم فازه. قاعدين يعملوا في consultation. تلقاها مهبطه فيديو هي ومعها شكون، وقاعد يخدم لها في اماكن معينة في بدنها، تقول لها كان تزيد منا خير، وتجي انت تقول لها يا اخي شكون هذاك اللي معاك؟ تقول لك يا اخي شبيك، ال coach نتاعي هذاك. اني نصور روحي ندبرم pour la simple raison الا راهو ما تصورش قداش خايبة لراجل يتخان، راهو خايبة على الاخر راهو. فهمت؟ يعني يحس برجوليته الكل مشات. فهمت؟ الحقيقة عمري ما صارت لي، اما كانت تصير لي نصور روحي. شنو تعمل مثلا كان تصير لك؟ نفرضوا فرضا روحت لدارك، مرتك معرس، انت راجل معرس، مشيت تغني على روحك على اساس باش تبيت في l'hôtel اللي باش تغني فيه، خاطر c'est bon ما عادش بكري، ركبت لك باش تروح، سبحان الله. اي روحت، اي كمل. تروح تحل الباب تلقى شنو نلقى؟ تلقى راجل في بلاصتك، سامحني مع كل احترامي. راجل في بلاصتي، باهي. قلت ربي ما تصيرش، خاطرني متاكد. ان شاء الله، bien sûr، انا قلت لك فرضا. كان طفله فرضا. بنت فاميليا وحلاها وما تعملش حاجة كيما هكا، اما ما عادش نتصور. ce qui est sûr يعني باش نشد الحبس بعد اللقطة الحاجة هذيك. اي باهي، معروف مش شنو باش تعمل معناها. اي. حسيلو لازم تتفهمها، يمكن حبت. اي نتفهمها هي، انت علاش بربي هي تعرف حاجة بركة تنجم تخليني سامحها. كان تقولي شبيك، راهو ال coach نتاعي هذاك، وخاطر البنات عندهم فازه. مثلاً. خاطر البنات عندهم فازه. قاعدين يعملوا في consultation. تلقاها مهبطه فيديو هي ومعها شكون، وقاعد يخدم لها في اماكن معينة في بدنها، تقول لها كان تزيد منا خير، وتجي انت تقول لها يا اخي شكون هذاك اللي معاك؟ تقول لك يا اخي شبيك، ال coach نتاعي هذاك. يعني تو ولات انت تولي coach، عندك هكا ورقة مكتوب عليها coach، donc تقعد مع اي طفله في العالم وتنجم، c'est du n'importe quoi يعني، فهمت؟ donc كان يطلع ال coach نتاعها normal. وينجم، سامحني، الغلطة منك، معي مروحة قبل ليلي ومخلي المراة ونهار الكل. ما نتصورش روحي نخليها ناقصه حتى حاجه، يعني مرتي باش تخون، اي يعني بالرسمي، يعني مش خليها ناقصه حاجة باش تخليها هي تمشي تخوني، فهمت؟ باهي، OK، يعني OK، باهي. انا par contre انت شو تعمل كان تصير لك الحكاية؟ تصير لي ندخل دار نلقى معناتها فما فيديو مرة تسرب، عرفته؟ نتاع كيفاه هو الفيديو، عرفتها ولا لا؟ اي الله اي. الله الله يا سالم. الله الله يا سالم. يعني شو تصوروا كهو؟ ليه، انا نصور، نهز روحي، نهز حاجاتي ووجهي ما عادش يراه، اما نخليه فضيحة المجتمع، فضيحة الموسم معناها. انا نتخان انا علاش؟ مثلا من حقك، هو من حقك على الاخر، اما ان شاء الله بقدرة ربي لا نتخان لا اني لا تتخان انت، وان شاء الله يا ربي نطيحوا بعباد باهيه والا ان شاء الله.